السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه ما شاء الله. أن يجعلوه في غيابة الجب. سبحان الله سبحان الله. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا. ما شاء الله. لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. سبحان الله سبحان الله. बहुत अच्छी बात है. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. ما شاء الله. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف. حياك الله أكرمك الله. ما شاء الله. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. ما شاء الله. बहुत खूब बरसा. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال من سولت لكم أنفسكم أمرا
اللهم زد فزد ما شاء الله. فصبر بارك الله في حسن الصوت سبحانه. وجاءوا قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. ما شاء الله. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى قال يا بشرى बहुत अच्छे मानसन. والله عليم بما يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم बहुत अच्छे अंदाज में रुखसत हुए कारी मेहताब आलम साहिब दामत बरकातुहू लिया